متابعي قناة وصفات مريم جبران. اليوم جيتكم بفيديو جديد غنقدم لكم عصير ديال الحامض والتفاح. هو الصراحه كيجي جد منعش بزاف، ما كنحتاجو فيه لا حليب لا عصير ديال البرتقال، اقتصادي فقط الماء وكنحتاجو الحامض. كناخد دي طونس ديال الماء بارد، كناخدو 3 ديال التفاحات، انا نقيتهم وحيت ليهم القشره ديالهم، وكناخد 3 ديال الحامضات عصرت العصير ديالهم وحكيت القشره ديال الحامضات، غير القشره الصفراء كيف ما كتشوفوا او حسب الحامضه الا كانت صفراء اولا خضراء. وكناخد 3 ديال البنانات و3 المعالق ديال سنيده. بالنسبه للحلاوه كيبقى لكم الاختيار، بغيتو ديروا العسل بغيتي تخلوه طبيعي، نتوما كتشوفوا شنو على حسب، كاين اللي كيبغي الحلاوه كاين اللي ما كيبغيهاش، يبقى لكم الاختيار. غناخد المولينيكس، كناخد 3 التفاحات اللي نقيت كنديرهم في المولينيكس، وكنضيف عليهم القشور ديال 3 الحامضات اللي قشرت عفوا، وكناخد 3 البنانات عادي كنقسمهم في المولينيكس عادي. كتاخدوا البنانه حسب واش كبير ولا صغير، الا كانوا صغار خذوا 4، انا خديت 3 شويه مويان. كنضيف عليهم العصير ديال الحامض 3 ديال الحامضات اللي حكيت من قبل، وغنضيف عليهم يطرونس ديال الماء. انا غنطحن القياس اللي غيكفاني في المولينيكس، يعني خصو يجي شويه يكون شويه خاتر باش دور ليا المولينيكس، ومن بعد الا خاصني الماء غادي نزيد الماء وغادي نضيف عليه سنيده. انا خديت هنا 3 المعالق وغادي نطحن، غادي نطحنو مزيان ومن بعد غادي نعاودو نطلق. هذا هو الشكل النهائي ديال العصير، كيجي جد رائع ومنعش. نتمنى تجربوه وتردوا عليه في لي كومونتير. ما تنساوش ديروا لي ابوني وجيم وبارطاج، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.